وعلى حسب اخويا، الدراري كيتانستالاو هنايا، كله كيدبر، كاين اللي كيدبر، كاين اللي ما كيدبرش، فهمتي؟ ولكن زعما اغلبية كيخدموا هنايا. اغلبية كيخدموا. عندنا salaire هنايا 45 اورو، فهمتي؟ 50 اورو. واحد السيد دابا صونا لينا على حسب الخدمه. الا كنتي باغي تمشي معايا تخدم. واش نقدر؟ تقدر، ماشي مشكل. انا نمشي معاك نصور، ما نخدم لا والو. مرحبا. هذا هو البندر. تلقى حكر عادة. خدمة سهلة الصراحه. مشيت من الصحراء لاس بالماس، دخلت على لاس بالماس، الجزر ديال الكناري، تما جيت على مده شحال قريبة. كيدوزو تقريبا تما باش؟ دوزت 4 ايام، 4 ايام. 4 ايام؟ 4 ايام. في ديال البحر. ديال القريب واه. الحاجة اللي ناقصاك في الغربه، يكون وحدك والديك، ما تقدرش كاع تخرج منها، فهمتي؟ كاين دولة محافظة وقانون، فهمتي؟ صراحة كيحمي. كاين انت كلشي. دابا بلا اوراق راه أي يمكن حاجة لك تمشي للطبيب فابور، يمكن لك. طبيب فابور، نقدر ندير داكشي اللي كيديروا بالاوراق وكثر. صباح واحد البرد ماشي عادي، يدي غيتجمدو. المهم هادي 6:30 ديال الصباح، باقي الجو مظلم. الموقف غير قريب من هنا ماشي بعيد، حنا قربنا نيت. يلاه بدا كيطلع الحال شوية، بدات كيطلع الصباح. المهم هذا هو الموقف. ما كرهتش نسول شي واحد هنا. بان لي واحد المغربي راه هو واقف تما بوحدو، غنزعم عليه ونسولو. هذا هو الموقف، كاين بزاف د الناس. السلام عليكم. السلام عليكم. ممكن نسولك الله يحفظك؟ مرحبا اخويا. نسولك على شي حاجات هنا في الموقف، على الخدمة. مرحبا. كاين الدراري هنايا كيخدموا شوية في هذا الموقف؟ وعلى حسب اخويا، الدراري كيتانستالاو هنايا، كله كيدبر، كاين اللي كيدبر، كاين اللي ما كيدبرش، فهمتي؟ كله على حسب. ولكن زعما اغلبية كيخدموا هنايا. اغلبية كيخدموا. كاين موقف هنايا، كنا نجيو موقف عاوتاني لتحت. كاين موقف واحد اخر ليه. واه، اغلبية كيخدموا. فهمتك. هنا شحال تقريبا ال salaire اللي كيتخلصوا الدراري؟ تقريبا عندنا salaire هنايا 45 اورو، فهمتي؟ 50 اورو. 50 اورو. 50 اورو عندنا. Salaire هو 45. اغلبية هنا 50 اورو كيتخلصوا، 45، فهمتك. وهنا يعني كاينه الجزائريه، كاينه كل شيء، كاينه جميع الاجناس كاينين. جميع الاجناس. جميع الأجناس، السنغاليين. الأفريقيين، الجزائريين. السنغاليين، الكاميرون، كل شيء. يوميا كتجي لهذا الموقف؟ هو الوقت اللي ما كنكونش، اللي كنكون حابس، فهمتي؟ اللي كنكون حابس من الخدمه، كنجي ندبر على راسي في هذا الموقف. فهمتك. وشحال تقدر المدة زعما باش كتخدم؟ يعني الا خدمتي هنا مثلا شحال تقدر تخدم؟ على حسب. دوز معاه. تقدر تدبر سيمانه، نهار، نص نهار، يومين، تقدر تبقى تما الا جبتي، فهمتي؟ الا بقيتي خدام تخدم مزيان تقدر تبقى تما. واش نقدر نبقى معاك هنا زعما حتى تلقى خدمة الا كان ممكن زعما، فهمتي؟ اسمح لي لا انت واقف كما واقفين الناس هنايا، تكون خارج. على الله، اسمح لنا على هاد ضعنا كتصبح. هادي هادي الله. شنو سميتك بعدا؟ سميتي عبد الرحمن. عبد الرحمن، مشرفين اخي عبد الرحمن. انا اشرف. شرفينا اخويا. انا ترى بيدي كندير يوتيوب، المهم فهمتي. مزيان، الله يسخر. الله يحفظك اخي. بقيت واقف مع عبد الرحمن كنتناقشوا انا وياه في الموقف، وكانوا كيجيو طوموبيلات وكيهزوا الناس، وعبد الرحمن ما كانش كيبغي يمشي. وفاش سولته اشنو وقع؟ اخويا اشرف، هادو اللي جاو دابا كيخدموا غير نهار نص نهار، وعندهم غير تماره بحال الرانكا، فهمتي؟ بحال تماره صعيبة وغير فهمتي، غير بيقضوا بك غرض وصافي. يعني نهار ما تما والو، ما تخدمش عليه، فهمت؟ فهمت، يعني خصك اغلب تخدم عليه ولكن خصك شي واحد زعما تدوز مع شهر ولا المهم أو على الأقل سيمان. مزيانه وصافي. ومن بعد زاد بقى واقف نص ساعة أخرى كيتسنى وحتى واحد ما جا، وفي اللحظات الأخيرة حتى قرر يمشي في حاله وهي تجيه appel. La mismo ganadero. Voy, voy, ahora me voy, ahora me voy. Te traigo a alguien conmigo. واحد السيد دابا صونا لينا على حسب الخدمه، كنعرفو من شحال هادي، فهمتي؟ سبق لك خدمتي معاه؟ سبق لي خدمت معاه. عيط لك في آخر لحظة. الا كنتي باغي تمشي معايا تخدم. واش نقدر؟ تقدر، ماشي مشكل، تمشي انا نمشي معاك نصور، ما نخدم لا مرحبا. والو. مرحبا، منا خدام منا كتصور. واش ما يقول لك والو زعما الخيفي؟ ماشي مشكل، مرحبا. الله يحفظك. نمشيو. واخا نمشي، نتوكلوا على الله. المهم ها النهار بدا كيطلع دابا شويه، احنا غاديين انا عبد الرحيم عند الخيفي اللي كيهضر مع الخيفي، هو المشغل زعما. وهادو هما البلايص اللي كيخدموا فيهم، واحد المساحات كبار. المهم كيكونوا على حسب ما قال لي عبد الرحمن فيهم غير بنيان غير بالسلك والميكا، وغادي المساحات كبار بزاف، راه ما كيتحدوش، راه كيبان لك بحال شي بحر تما. دي بلاصة الخدمة خاي. يا هذا هو البندر. عاد فهمت دابا، مصغب غير ب صاب ميكا والسلك. اه، ميكا والسلك، حيت كاين كيصحاب لي مبني. لا، بميكا والسلك. هادشي صراحة تقريبا شهر، 40 يوم، 60 يوم كيطلع فيها بندر، فهمتي؟ اه، منظم اصاحبي، مزيان هادشي. واش كيكريوه ولا؟ كاين صحاب الكرا، كاين اللي عنده بندر شاري ارض ديالو، فهمتي؟ كله وشنو داير. وشحال وصل الكرا دابا في هاد؟ هنا على حسب العام، فهمتي؟ هنا كيعطيو العام. اه، العام شحال تقريبا ال mètre carré؟ تقريباً 10,000 اورو، اللي هي 10 مليون مغربيه. ايوا مزيان مزيان. يعني كتكري هكا، ماشي عاد كتجهزو؟ بحال هكا كتكري، بحال هكا، وانت المعطاو هذا الشيء ديالو من عندك ثاني. فهمت. فهمتي؟ وشنو غنديرو اليوم أخا؟ المهم الخدمة ديال القرعه، كيفاش هذه القرعة بعدا؟ اليوم القرعه. الخدمة ديال القرعة بحال هكا، كنضربوا ثلاثة سكاكات بحال هكا. فهمتي؟ كل بلاصة كيفاش كتخدم. المهم هنا كنخدموا بحال هكا. ثاني حاجة ها انت، غندوزو من حبه لحبه اللي كبيره. هادي باقا بحال صغيرة. هادي باقا صغيره. ولكن في المغرب هادي راه كيقطعوها، فهمتي؟ اه، فهمت. كتمشي، ولكن هنا لا، هنا باغي الحبة ديال 100 غرام من الفوق. فهمت. فهمتي؟ ها انت، بحال دابا هاد الصك ما خدام فيه حتى حاجه. اللي يكونوا déjà جاو. يمكن البرد عليها ما كبراتش. عليها ما كبراتش. والحبات اللي كيكونوا بحال هكا صفرين فيهم هكا والكحوليه من هنا، هذه تشوبه، هذه يعني تشوبه المصاصه كيقولوا لها. تشوبه. يعني ماشي مزيانه هذيك. ماشي مزيانه، كتمص كترمي. الفيتامينات. كنشوف شي وحدين هنايا كبارين بحال هادو هما. هذوك فيروس، كيتسمى فيروس، هذاك هو الفيروس. اه، هذا فيروس يعني. ممنوع تقيس هذه. ما كتجنى ما والو. ما كتجناش. فهمت. دابا تقريبا واخا ميله كنحيدوها. يعني هذه حبه مزيانه ديال القرع. هذه مطلوبه في جهة الطاليان، فرنسا، في البلايص كاملين. كتصدر الفوق. كنحيدوا لها الراس كتبقاش. ديما. صافي، هذه منين نسالوا الخدمة ديال الجني كنعاودوا نرجعوا لليوان. غادي نشوفوها حتى هي غادي إن شاء نديرو الله. شي لقطة ديالها. ها انت، كنحيدوها باليد، كنضربوها بالموس. فهمت. كتعجبني ها بعدا الوانطيس. كتجي. الصباط. لا، ضروري. مسلح. ضروري، ويلي. واش هذا كتخدم معاه ديما؟ وكنديباني معاه مرة مرة، فهمتي؟ ولكن راه مرة كتبقى معاه شي كيصوني. شهر هكا. اه لا، فيها الخدمه. غتبقى ضروري معاه. تكون الخدمة. يعني تقدر تدبر شهر، سيمانه، شهور، 4 شهور، على حساب انت اه، فهمت. تقدر تلقى ما احسن. تلقى محسن، صافي. تلقى ما أحسن. كتحيد عليه. الصراحة هنايا الدنيا ناضيه وخدمه سهله، ما بانتليش زعما شي حاجة صعيبه. شي حاجة صعيبه، هي خصك غتزعم وتحيد منك ما تكونش معكاز. ما تكونش معكاز. نوض الصباح تخدم. الصباح تخدم. واه، داك الشيء. الصباح تخدم، ما تفيقش ما تخدمش. فهمت. تبارك الله سي عبد الرحمن. الله يحفظك. راك غادي يا اخي، والله الا تبارك المهم الله عليك. الخدمة ديال دابا راه سالينا ديال الجني كملتيه كامل؟ وداك الشيء كامل حيدناه. كملتيه كامل؟ كامل هو. غتكون عندنا خدمة دابا اخرى. اه، شنو هاد الخدمة اللي عندي؟ اللي نديرو القيطه، نحط هذه. القيطة. يا اشرف. اه. فلاحة غير الا لقيت شي بلاصة ديال الخدمة مزيانه وكذا، راه كلشي غادي يدوز ساهل. وغتضرب ثمن مزيان، يعني احسن من المغرب بشحال من حاجه. فهمتي؟ فهمتك. لا في ال salaire، لا في اي حاجه. ماشي داكشي اللي بان لي، ماشي شي تماره كبيره. ماشي شي تماره كبيرة، كاينه تماره غير في السلك. اه، السلك. صحاب بنادر اللي كيقادوا الميكا والسلك. يعني نتوما خارجين من هادشي، ما كديروش لا. هادشي؟ خارجين حنا صحاب فلاحة دابا. اه، فهمت. وملي كتحبس الفلاحة في الوقيته ديالها كنمشيو للسلك، نمشيو نخدموا مع صحاب السلك بلاستيك، نجيبو معاهم الصح. فهمتك. دابا عاد فهمت، يعني هذه اللي كتكون مايلة هي اللي كيكون هذه مايله، ما خصها تصغب. ما خصها. خصها تصغب هذه. اه. غير تربط، فهمت؟ انا نوريك طريقة. نجرب اخي. انا نوريك طريقه. انا نجرب. والله. انت قول لي دابا، انت هو ال patron، قول لي واه. واش مزيان. سير شوف. دويتي هكا. ها انت. حاول على الريوس. واه، هادو هو القريعات. هذوك هما القريعات اللي غادي يطلعوا، فهمتي؟ تهرسوا مشاو. دير لي شوية معاك. سير وما عليكش، بعدا راه كتعرف تدور. هكا. مزيانه. واي. ما عليكش والله وليت ما زعما عليكش. فلاح. راه صافي، لا عرفتي لي هادي راك فلاح. ما تسماش زيد، زعما شي ربط حاجة شي واحد بان آخر. هادي ما بانليش زعما شي حاجة صعيبة بزاف، زعما اي واحد يمكن له يدير هادشي او لا. واه، يعني الا كان عقلو ثقيل، 3 ايام 4 ايام يقدر يدير هادشي. ولا ثقيل. لا، وراه باينه، راه صافي منين بغيتيها راه صافي. سير العقدة الرئيسيه. هاي ها. ما عليكش الله، ما عليك بالرب. الله يحفظك. هاك. مزيان اخي، تبارك الله عليك، والله الا زعما هادشي الله يحفظك ليا اخي. صلي الشرف اليوم صراحة كندير معاك هادشي، عجبني بزاف والله العظيم. مرحبا بك، الله يحفظك. الله، هادي فيها فيروس قلتي لي. فهمتي، بحال هذه اللي كتكون فيروس. كتكون ما نقدروش كبيرة. كاع نجنوها ولا نقيسوها. حيت الا جنيتيها هادي حدا غادي اخرى. هذه اللي حداها وغادي تولي فيروس حتى هي. واه فهمت. يعني نعطيك مثال، ها هي. هاني ما يقيسوش. شنو هادشي؟ شنو هادشي؟ الريح وقيل. هاد الماء كيكون مجموع الفوق. تعال نعطيك لك، كما قلت لك الفيروس كيعطينا هذيك صاحبتها. هذه نهار ولا فيها الفيروس. فهمت. نهار ولا فيها الفيروس، ها انت عادات صاحبتها. دابا. شتيها؟ فهمت. ولات في صاحبتها، ها هي ولات في هذه. دابا اذا يمكن لي جنا قاس الموس. قاس ولا الموس. شي لعبة. يعني جناها بالموس وقاس الحبة اللي نقية. صافي، هادشي اللي كاين اسي عبد الرحمن. صافي، كاينه خدمة اخرى عاوتاني عندنا هنا، ثلاثة المراحل في هذه الخدمه: كاين الجني، كاين الليه، كاين واحد كيتكلف بالورقة بهذه، زعما تعال نوريك. كيسقي هاد اللعيبات هادو، هاد الورقة الوردات. باش تنور في الصباح، باش تسقي الحبة. كتلقح بغيتي تقول. تلقح كما كدير النحلة. نشوفوا هاد ال plan حتى هو الا كان ممكن. تعالى. هادي اش كيديروا بها؟ المرحلة الثالثة اللي عندنا هنايا. هادي اللي كيلقحوا بها. هادي اللي كيلقحوا بها الورقة اللي قلت لك قبيلة. ثقيلة شوية. شويه، كتهز ما بين 10 يترو 15 يترو. ولكن كتهز 10 يترو كامله؟ لا، على حسب مثلا الخدمة ديالك كيفاش غادي دير، يعني انت ما غاديش تقدر تهز 10 يترو كاملة. غادي شحال كتهز؟ تعمر. تقريبا جوج. جوج، ثلاثه، اربعه، وتمشي يعني تساليها وتعاود ترجع تخدم، يعني الخدمة فهمت. ما فيهاش شي حاجة صعيبه. كيفاش كتخدم؟ كنجيو نرشو بحال هادو، قرب عندي. بحال هادي. كنسقوها بحال هكا، كندورو عليهم. كتلقح. كاملين. دابا هادي اللي كدير القرعه، خصها تلقح باش هادي دير اللي القرعه. كتلقح القرعة دابا. خدمة سهلة الصراحه، ما هادي سهلة كاع على الاخرى. سهلة الاخرى، المهم كدور صافي، تجيب بها 4 السوايع ديالك، راك غادي، راك هو هذاك النهار. واه، دخلتي شحال؟ 8 السوايع 50 اورو. 50 اورو، واه. لا مزيان. يعني هذه بشحال غتخدم فيها؟ غتخدم فيها 4 السوايع ما هما شويه، غتمشي تخدم معنا في الشنيف اللي هي في هاد المراحل. انا ما فهمت، انا غادي نعاونك نشوف كيفاش. جرب شوف واش تعرف دير شي حاجة ولا والو ولا غير. ما تسمى والو. زيد ما تخافش علينا عليا في أخي. هادشي اخي. زيد. عبد الرحمن، ما تخافش عليا في هادشي. الهيبة بعدا كاينه. ضروري لا نهضر. ما عليكش، سير اخي اشرف، بدا لي من هادي، من هادي. هادي كتشارجي؟ واه. واش هادي كتشارجي؟ كتشارجي هادي، هادي بقى تطلع بها، تشارجي بها بحالها. صافي. بحال كيفاش كانوا كيسقوا في كورونا. بحال هكا. دابا هاديك، فهمت، دابا هاديك كتبرك باش كتبرك باش الريح. تدفع عليها ديال ال pressing. الجهد ديالها، واه. بحال هكا. سير هاك غير شيشة صغيرة وصافي. ما خصهاش بزاف يمكن، ياك؟ واه. علاش؟ واش كتخمر؟ واللي مسدودة كاع ما دير لها حيت تسدات صافي. فهمتي؟ ما خصهاش بزاف باش ما تخمرش. لا. نبداو هنا. بان لي واش هادي يمكن ما كديرش القرعه، لا؟ لا، هادي ما ديرش القرعه، لا. يعني هادي بلا ما نديرو غير الحبة اللي فيها القرعة هادي بحال ما هادي. خصهاش تلقح. لا، ما خصهاش هادي تلقح. حتى هي ما خصهاش تلقح. لا. هادي ديال القرعه. هادي ما خصهاش تلقح، غير ديال القرعة بوحدها. هادي واه. هادي واه. وراك ناضي، راه ماشي، راه ما كايناش شي حاجة صعيبه، واش فهمتي؟ غير فيق الصباح. فكر غير شي شوية زعما، شي شوية غادي يخدم هاد الخدمه، سهلة بزاف بزاف. بنادم غير يفيق الصباح وخدم على راسو، فهمتي؟ ما غيلقى حتى شي صعوبة هنايا. صراحة خدمة سهلة ماشي صعيبة بزاف. السي عبد الرحيم حتى هو تبارك الله عليه، زعما كيوريني الشغل، ناضي ناضي، باغي يعلمني زعما، وانا غادي معاه كنعاونو اليوم. تبارك الله السي عبد الرحمن. الله يعاونك. انا قريب نكمل. نعم. الغدا شحال الساعة دابا؟ جوج، صلاة جوج. دابا تقريبا شي 1:45، قريب الجوج. غنمشيو نتغداو دابا. يمكن نتغداو. كتغداو غير هنا؟ بغيتي نتغداو هنا ونمشيو parc احسن، نمشيو واحد ال parc زوين. صافي نمشيو. نتغداو فيه ونعاودو نرجعو الا بغيتي. نمشيو. يلاه. قلت لعبد الرحيم غادي نسبقك لل parc باش نمشي نتقضى شي حاجة وعاد نلحق عليه. Dammi una pizza media. Vale. Di pollo, ternera, Atún. De atún. Sí. Atún Che gallego. momento? Che momento? 10 minutos. César. Vai, vai. Nali maru close kasi bondo. Nali na ako gidu de lano. Grazie. فين اخي عبد الرحمن؟ هاني مزيان. قلة تعطلت عليك ياك؟ معذب راسك يا صاحبي. هاني يا قلة تعطلت عليك ياك؟ شوية شوية، المهم هاني. مزيان اصاحبي، نديرو هاد الجليسه هنايا بلاتي نقاد الكاميرا. والله الا جليسه بخير هادي هي بعدا. درتي احسن حاجة منين جيتي لهاد ال parc. هي الطبيعة اخي، الخضروات، فهمتي؟ والله الا احسن حاجة. الخضروات والخضروات. ويا بسم الله. تبارك الله عليك اخي اشرف. الله يحفظك. انا مول البيتزا اللي عطلني. كيتعطلوا عند الكلية اليوم بزاف. قول لي اخي عبد الرحيم. اخي. ما ديش عليا، مرة عبد الرحيم مرة عبد الرحمن، عندك سميات تقريبا. هاني بحال بحال، المهم اسم على مسمى، عبد الرحيم. بحال بحال. بسم الله. قول لي عبد الرحيم، قول بعدا. واخ عبد الرحيم، شنو زعما انا المشاكل اللي لقيتيها زعما في الاول فاش كنت يلاه جيتي؟ شحال بعدا وانت هنا؟ تقريبا دابا شي عامين ونص انا هنايا. وكاينش لا مشاكل والحمد لله بخير، كلشي داز بخير الحمد لله. يعني ماشي مشاكل كبيرة. ماشي مشاكل كبيرة، بينك وبين راسك كيفاش تعتمد على راسك. كتجي قاصحة شوية في كيفاش الأول. توقف، فهمتي؟ كتجي قاصحة شوية في خصوص الأول. الوالدين كيكونوا شوية. والوحش انت يلاه بعدتي على والديك وضربتي مده هنايا بالسيف ما غادي دوز مشاكل حيت وحدك، فهمتي؟ oui فهمت. كيفاش انت جيتي اخي عبد الرحمن من زعما من البلاصة اللي كنت فيها؟ المهم انا انت شنو بلاصة؟ أنا من الصحراوي. الصحراء. تحية للناس الصحراوي. الله يحفظك ودي اخي عصام. المهم جيت من الصحراء لاس بالماس، دخلت على لاس بالماس الجزر ديال الكناري. تما جيت على مده قريبه تما. شحال كدوزو تقريبا تما باش دوزت 4 ايام. 4 ايام. 4 ايام؟ 4 ايام في البحر. ديال الطريق. واه. 4 ايام كنا 36 بينا. ولكن بجهد الله وصلنا الحمد لله، داز كلشي بخير. عاد تما شنو، واش كتجيو بالطيارة ولا؟ من لاس بالماس دوزت واحد المدة. بكم؟ ها؟ هما كيتكلفوا بكم؟ كيتكلفوا بينا تمايا، كاين اللي كيخرج يدبر على راسو، المهم كله كيفاش ميسر له باش يجي هنا. يعني هما الا تكلفوا بكم يعني كتكلفوكم حتى بالمصاريف ديال الطيارة من تما لهنا وكلشي. تقريبا 25% هما اللي كيتكلفوا ليهم يصيفطوهم لهنايا، ما كلشي كيخرجوه يدبر على راسو تمايا حتى كيوصل هنا. بالنسبة للوراق شنو دفعتي؟ الحمد لله راني دافع دابا، كنتسناو ما يجاوبوني على القريب العاجل ان شاء الله غادي يكون. الله يسمعك خبر الحلم ديالنا ان شاء الله. قول لي جمعتي شي فلوس هاد اليوم هاد العامين ولا والو؟ خويا جمعتي شي قرمومه؟ بسم الله. باينة جمعتي. الحمد لله عايش ببركة وصافي، غير باش نقضوا غير ان شاء الله. لا راه يبقى لك زعما هنايا، هنا زعما تخدم، يبقى لك باش تخدم، تكون خدام، زعما يبقى لك المعيشة اللي تصرف وتجمع الفلوس وتكري. على حسب. على حسب لك كنتي دماغ. غادي تسير راسك مزيان وغادي تعرف ال salaire ديالك وكيفاش غادي تسير راسك، كيفاش تبسط راسك، فهمت؟ فهمتك. 50 اورو زعما راه كافيه، كتجيني زعما 50 اورو راه تخدم 8 السوايع 50 اورو، كاين اللي كيخدم 60 اورو، كاين اللي كيخدم 70 اورو، كافيه. كافيه. من المغرب باربعة المرات ولا خمسة. لا المغرب خلاص راه كتخدم معاه حتى كيبغي يسفك، كيبغي ما كرهش. فهمتي؟ ما كرهتش تجفف. ايوا ولكن ما عمرنا نلقاو احسن من بلادنا الصراحة خاي اشرف. شوف، كدولة زعما، كدولة فيها العائلة ديالنا وفيها الثقافة ديالنا وكبرنا فيها. كبرنا فيها. فهمتي؟ اما ما عمرك تلقى احسن منها، هذه شوية بنادم كيعاني. انت كتشوف دابا الاساسي راسي راهم كيشطبوا بهم الارض في هاد اليومين وما كيطلبوا والو، كيطلبوا غير حقهم، فهمتي؟ ال salaire ما قدهمش، كيطلبوا حقهم ولكن راه كياكلوا الدق قدام. vrai اخاي اشرف، vrai. فهمتي؟ الله يعاون كل واحد. قول اخي، ناوي تزوج ان شاء الله ولا؟ ان شاء الله الا كتب الله. ما شوف، تدير له دابا ما ريلاكس. نقدر نقول لك والو. ان شاء الله تيريق المسائل، وقف على مسائلي، نهار نوقف صافي نقد كل شيء يحل الله. المغربيه. باقي صغار اخويا. باقي. شحال في عمرك؟ انا كنفكر اخويا في مغربيه، ما نكذبش مغربية. عليك، واه انا ما نقدرش ندي شي حاجة اللي ما نقدش عليها، فهمت؟ ماشي ما نقدش ماشي ما عليها. نقدش عليها. ما نقدش عليها يعني قاوريه، كيقول لك نختار قاوريه. الدين ديالي، فهمتي؟ واه، قاوريه الصراحة ماشي. قال لك ولن ترضى عنك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم، وانا ماشي ما باغيش نتبع ملتهم اخويا، خلينا في ديني أنا. الوليدات كيطلعوا تا هما شادين ثقافة مغربيه. ثقافة فهمتي؟ مغربية وتراب كيطلعوا ديال بلادهم. وشادين فهمتي؟ الاسلام شويه، فهمتي؟ ماشي بحال تزوج بقاوريه راه ما كيصافي ما كيبقى يعرف لا. الاسلام. علاش والو. قلت لك انا بحالك؟ حيت شفت عشت دابا راه عامين ونص، راه شفت كلشي انايا شنو كيطرا هنايا ما بين الناس خداو قوريه وشنو كيطرا لهم، فهمتي؟ انا ما بغيتش يطرا ليا داكشي. راه كيعاني. فهمتي؟ ويقدر ييسر لك هما الله في شي الصراحة حاجة اخرى، الله هما اعلم. عايشين في واحد ال niveau زايد شويه، فهمتي؟ هما كيرضاوش بواحد مثلا يلا كيتقاتل يلاه بادي، فهمتي؟ عايش معذب في حياته، ماشي بحال اللي لا مغربية بنت بلاد وغادي تفهم. vrai. فهمتي؟ غادي vrai. تفهمو، غادي تربي معاه ولا الوليدات وغتقاتل معاه وغتصبر. كاين اخويا ما اشرف. هما ما كيصبروش. هما، فهمتي، كتوصل لواحد ال niveau بنتي لا مسلك وهذاك ما بنتيلاش bye bye، ما كايناش ديك الصبار ولا صافي. كايناش. الله يعاون، فهمتي؟ قضية مختلفه. والله يوصلك اخي داكشي اللي آمين، آمين. بغيتي. أخي الله أشرف، الله يحفظك ليا وليك حتى الله يسر لك. انا مازال، انا مازال. الله يكون باقي خير. أنا. حتى حنا كنا كنقولوا مازال. انت كبير عليا، انت راه غادي خصك تزوج انا. واش كبير عليك؟ شحال في عمرك دابا انت؟ تكونوا قدنا 24 عام بحالك. ويلي لا 24. الله الا داوي معاك. زعما انا دابا كبير عليك. واش شفت؟ انا اخويا في عمري 26، انا ولد 97. مزيان اخويا، مشرفين اخويا اشرف. الله يحفظك. الوالد اخي عبد الرحيم؟ توحشنا الصراحه. الصراحة هذيك هي الحاجة اللي كتبقى ناقصه الصراحة في الغربه، كتبقى تشوف والديك فهمتي؟ هذه هي الحاجة اللي ناقصاك في الغربه، يكونوا حداك والديك، ما تقدرش كاع تخرج منها، فهمتي؟ حيتاش من دولة محافظة وقانون، فهمتي؟ الصراحة كيحمي. كاين انت كلشي دابا بلا أي اوراق راه حاجة يمكن لك بغيتها. تمشي للطبيب فابور، يمكن لك. طبيب فابور، نقدر ندير داكشي اللي كيديروا بالوراق اكثر، اللي عنده الوراق اكثر. او احسن، حيت الناس مثلا مثلا نجمع الفلوس اكثر من هذاك اللي كيجمع اللي عنده الوراق، لا autonome. واه. سواء قول لها اخي شي message للوالده من هنا، فهمتي؟ شي message موقف، راه الكاميرا قدامك. الوالده، اش غادي نقول لك؟ الوالدة ما كتوصفش، فهمتي؟ ما كاينه شي حاجة غادي توصفها، ما كاين شي حاجة غادي تاخذ بلاصتها. الوالدة كنموت عليها، شي حاجة سميتها الوالدة كنموت عليها من الاخر والله. وان شاء الله ربي يسهل علينا باش نمشيو يكتب لينا ان شاء الله نتلاقاو معاه، فهمتي؟ ما نقدرش كاع ما نعوض، ما واخا ما غاديش تعوض، فهمتي؟ تحاول ما تعوض. نقدرش نقول لك داكشي، ولكن داكشي كاين لداخل ان شاء الله. المهم راك انت بخير، يعني ما كاين عندك بخير. ليش تخاف. الحمد لله. انا اللي خاصني هو نشوفها ان شاء الله، هذا هو الواجب اخي. الحمد لله انا بخير في احسن حال، هذا هو اللي كاين اخي. قول لي اخي عبد الرحمن، باش تنصح ال génération اللي طالعه دابا، ال génération اللي باقا صغيرة وحتى اللي باغا تطلع، باش تقدر تنصحهم؟ اخويا اشرف، كنصح ال génération اللي طالعه دابا، هي اول حاجة يركزوا عليها هي القرايه، يركزوا بزاف على القرايه. وثاني حاجة هي يبعدوا من البليه. البلية خرجت على الناس بزاف، ضيعت لهم حياتهم. شي حاجة خايبه. فهمتي اخويا اشرف؟ نشوف شحال انا شفت بزاف ديال الحالات زعما هنا راه كاينين اللي كينعسوا في الشارع كاع. بزاف ديال الحالات، بزاف ديال الحالات، يعني كيحماقوا. البلية حاجة من الاحسن ما يتراكاش ليها الشاب اللي طالع دابا. فعلا. فعلا. بنادم من الاحسن يعيش نقي، يعيش نقي في حياته، يبعد من داك الشيء. والحمد لله سلكنا تجارب في هذا الشيء وشفنا داك الشيء ما خدامش، يعني ما خدامش. يعني الحمد لله نزل علينا الله هاد النعمة في هذا العمر هذا، باقيين صغار، عرفنا بلي داك الشيء ما خدامش. والحمد لله على كل حال. عفى الله عما سلف. ونتمنى كاع اللي مبلي دابا واللي طالع واللي غادي في الجهد ديالو يبعد من البلية ويديها في l'entraînement والصلاة ديالو، ربي ما يخيبوش، هذا ما كان. قول لي اخي عبد الرحمن، شفت قبيلة واحد الوشام عندك هنا. نعم. واش ديال، حيت شفت شي سميه يمكن؟ واه، الوالده. سميت الوالده. فاطمه. الله الله يخليها لينا. الله يخليها لك. قلت لك دازوا حوايج. صراحة الحمد لله. التطور انا كيعجبني، ولكن فهمتي ولكن كل ما كانش حرام. ما ننصحكش. كل ما كانش حرام. كون ما كانش حرام ديرو، ماشي نديرو مشكل. الصراحه. هو اصلا كون ما شي حاجة كانش زوينة. حرام غادي فيه اضرار بزاف، فهمتي اخويا اشرف؟ واو. الحاجة بطبيعة الحال. ونصيحة مادام للشباب اللي تحرمت. طالع دابا، ما عمرهم يجربوا يديروا هذا الشيء، حيت هذا الشيء وليت كنحس بغواسخ، والحمد لله على كل حال، احنا غاديين به. الحمد لله، الحمد الحمد لله. لله. شوف، التوبة والله العظيم اللي هي كل شيء. داكشي الله. اللي كاين اخويا، بنادم يعيش بخير بعد من الحرام، صافي. قول لي خا عبد الرحمن، من غير الفلاحة شنو كدير زعما؟ واش عندك شي موهبة زعما ولا عندك شي حاجة كتبغي ديرها في اوقات الفراغ ديالك؟ الصراحة اخويا اشرف، واه عندي كدير شي حاجه؟ كندير راب. كنت كندير راب. وما واه. مخبيها شحال علينا هادي. أخويا. لا، هو ما مخبى، هو صافي مع الخدمة وكذا، ووقت ما كاينش، ما بقيناش. لا، ضروري خصك فهمتي. تلقى الوقت لداك الشيء، فهمتي؟ صراحة كنخصص ليه وقيت، كنكتب. كنكتب ديما، كنكتب، عندي registre في التليفون، كاتب شلا تراكات، شلا لعيبات. ان شاء الله يكون خير، نطيحوا في استوديو وكذا ياك ونبينوا لهم، واه. سمعنا خي شي حاجه. شنو سماك؟ شي لعيبه؟ سمعنا شي حاجه. Voilà، yo yo، ها خصنا نطلقوا instru ضروري. لا، غير سير على الله. يا حاولت نتفكر راسي كي كنت وبقيت كنشوف، حطيت رجلي وسط ساسي ولقيته مكشوف، دفنت احلامي وسط قبر غطيته بالصوف، وسط عالمي كلشي تدبر، حسيت بالخوف، غامرت براسي وسط البحر وشفت الموت، حاولت ننسى كي كان الغدر وكتمت الصوت، عرفت بنادم كي كيهضر، خليوني نسكوت، مازال في ليالي غنسهر، ما نديرش لفوت، فكرت ايامي انا والكاش شحال قدي نهضر، تا في حياتي ما شبعت ناس، ودي صبر، دمعة امي ما كتنساش ودعويها في الفجر، ولدي الله يحد عليك الباس ويبعدك من الشر. والله الا ناضي بالله، والله العظيم. هذا الشيء اللي كان، ها شوية وصافي. والله الا ناضي بالله. كتاب ديال 2021. ناضي ناضي ناضي، والله لا ناضي. الله الدخل. كمل اصاحبي، كمل. ان شاء الله يكون خير، كاسب تراكاش ان شاء الله. دابا تخدم 3 ايام تسجل track. ما ما كاينش بقى شي دابا زعما ما شي بقى لنا حاجة. غير نسجل دابا، نسجل شوية الحماس ويكون خير. ما خويا اشرف، نخليك دابا يا ويلي غادي تمشي؟ نتحرك للخدمه، يلا لك شي باغي تكمل. اه صافي، غير المهم انا نعيط لك الا كان عطيني صافي. النمرة ماشي ديالك. مشكل، انا نخرج من الخدمة وكذا صافي، ملي ونديرو شي تخرج أنا وقيته نعيط. نديرو شي كافي ولا شي لعيب. واخا، شحال صافي. النمرة؟ دير زايد 34. الله يحفظك. يلا تهلا لي في راسك. تهلا لي في أخي. راسك. Nice. كنت سعيد الشرف اليوم. الله يحفظك اليوم. حصل لي اخي الشرف اشرف اليوم. داز نهار زوين والله الصراحه. العظيم اخي. فهمتي. زعما فهمتي. الله يحفظك. درتي فيها واحد ال plaisir اليوم لا، كبير. هانيه هانيه ديتيني خويا. معاك وشفنا هذا الشيء هذا وعشنا معاك هذا النهار. الله يحفظك، وان شاء الله مازال يدوزو والله تجارب، ان شاء الله يجوا وقيتات خدمات اخرين نمشيو نشوفوهم كذا. إن شاء الا الله. كانت الوقت، الا كان الوقت، فهمتي. ان شاء الله. ان شاء الله ما يكون الخير خويا، والله ييسر لك امورك انت خويا. شكرا اشرف. بزاف اخي. الله يكبر بك. الله يلا. يحفظك اخي. على مونا نشوف خويا. اليوم عشنا نهار مع عبد الرحمن وعرفنا قصته وشفنا الحياة المهاجر في إسبانيا. عبد الرحمن قدر يفتح لينا قلبه، وإن شاء الله راه قريب ياخد وراقه، وحنا من عندنا نتمناو له الخير ويمشي يتلاقى والديه، وأي واحد الحلم ديالو يطلع لأوروبا الله يوصلو ليه. تهلاو.